في شي حدا هون؟ لا لا ما في، رجاء وقع. ماشي. لوين؟ شو عم تعمل؟ قلت لك ما في حدا هون، ارجع لمحلك رجاء، اقعد مكانك. رجاء بدي توقيعك وتوقيعها على العقد. توقيعين سوا؟ بس ليش؟ عم تحكي وكأنها مشكلة. بس روشني بنت لدورغا باتيل والمفروض توقيعها بكفي. لا، بدي توقيعكم اثنيناتكم على العقد لو سمحت. طيب مو مشكلة. هاي القلم، تفضلي وقعي. روشني شو صار؟ جرحت ايدي. طيب تفضل، حط لها لزقة على ايدها. شكرا. تفضلي.